Hello hello, j'espère que vous allez bien. إن شاء الله كامل تكونوا بخير وفي صحة جيدة. مرحبا بكم معايا dans une nouvelle vidéo. Alors البنات، في هاد la vidéo راح نهضر لكم وراح نوري لكم les parfums اللي ديتهم معايا في جهازي. على بالي بلي هاد la vidéo كنتو طلبتوها مني بزاف وانا طولت عليكم، و comme بديت نشوف les parfums راح يخلصوا لي، قلت لازم tout de suite نصورها ونحطها لكم. وتاني راح نهضر لكم على les brumes parfumées et les lait de corps اللي ديتهم معايا ونقول لكم la différence بيناتهم. وكما على بالنا بلي les parfums ماشي كامل كيف كيف، معناتها كان يشد نهار، كان يشد يامات، كان يشد 2 سوايع، كان يشد 4 سوايع. وعلاش؟ Ça dépend le pourcentage تاع الزيت العطري اللي في هذاك le parfum. Parce que علاش؟ Le parfum, c'est quoi? C'est un mélange بين الماء، l'alcool وهذا الزيت العطري. والزيت العطري هذا قد ما تكون النسبة تاعو طالعه، قد ما le parfum هذاك راح يشد لنا اكثر، وقد ما تكون bien sûr هابطة ما راحش يشد لنا مليح. وفي les parfums كاين des catégories اللي هما كاين le plus concentré، هو le parfum هو اللي يكون كما قلت لكم اكثر تركيز وثبات في le corps تاعنا. نسبة التركيز تاع الزيت العطري تاعو تكون من 20% الى 40%، ويقدر يشد لنا حتى 8 ساعات، وهذا هو le plus cher كامل في la catégorie تاع les parfums. وتاني راح يكون فيه نسبة تاع l'alcool قليلة، وهذا مليح اللي عندهم les peaux sensibles من l'alcool et tout. هاد le parfum نديروه غير في l'hiver، في فصل الشتاء، على جال parce que il est très concentré. هذه كيما قلت لكم le parfum. موراه يجي l'eau de parfum، ولا نصيبه مكتوب EDP، معناتها eau de parfum. هذه تكون التركيز تاع الزيت العطري اللي فيه من 15% حتى ل 20، ويقعد في le corps تاعنا من 4 الى 5 ساعات. وهذه تاني مليحة عندهم البشرة الحساسه، ça veut dire ما راحش يدير لهم des réactions ولا. وهاد le parfum، هاد la catégorie plutôt تاع l'eau de parfum، نديروها في فصل الخريف وفصل الشتاء. Juste موراها عندنا l'eau de toilette EDT، التركيزه تاع الزيت العطري تاعو فيه من 5 حتى ل15%، وتقعد في le corps تاعنا من 3 سوايع حتى ل4. وهذه مليحة للاستعمال اليومي، فصل الربيع، فصل الصيف، وتكون رخيصة par rapport les deux premiers, par exemple le parfum ولا l'eau de parfum. و la plupart نصيبو les parfums تاعنا مكتوبين هكذا eau de toilette. Ensuite عندنا l'eau de cologne. L'eau de cologne التركيز تاع الكحول تاعو كبيرة بزاف، ونسبه تركيز الزيت العطري راح تكون غير 2% حتى ل5%، وتقعد في le corps تاعنا حتى ل2 سوايع. وهو من العطور اللي تمتم تروح، يعني ما تقعدش بزاف في le corps. Et à la fin عندنا la brume parfumée، اللي ما راحش تكون une différence كبيرة بينها وبين l'eau de cologne، parce que فيهم التركيز تاع الكحول كبير بزاف والتركيز تاع الزيت العطري قليل. Alors هنايا في la brume parfumée فيها من 1 حتى ل2 ولا 3%، وتقعد تاني في le corps غير 1 سويعه ولا même pas، ماشي حاجة كبيرة. دوكا نزيد نهضر لكم على هرم العطر ولا la pyramide des parfums. هاد la pyramide فيها ثلاث طبقات اللي نسموهم نوتات العطر ولا les notes du parfum. Et chaque parfum عنده les notes تاعو، اللي هما مزيج من المكونات الطبيعية كيما البخور، الاعشاب والزهور. نبداو بالطبقة الاولى اللي في الهرم، اللي فيها النوتات العليا ولا les notes de tête. هادو ما نصيبوهم في القمه تاع الهرم العطري، ويكون فيها مكونات بزاف خفاف، يعني ريحتهم تقعد بين 5 دقائق حتى ل10 دقائق، كيما les agrumes، القارص، جينا. وفي الاعشاب تاني نصيبو في la lavande ولا المريميه. دوكا طبقة تانية اللي نصيبو فيها les notes de cœur ولا النوتات الوسطى، تاني نقول لهم قلب العطر، وتبان ريحتهم مور النوتات العليا، ويقدروا يبقاو حتى الساعة، الساعة ونص، 2 سوايع، ويكونوا المكونات هذوما شوية تقال على les notes الاولانيين، كيما الزهور، الياسمين، الورد، زهره البرتقال، ولا التوابل الطبيعية كيما مستخلص جوز الطيب. بقات لنا الطبقة الاخرانية اللي نصيبو فيها النوتات السفلى ولا les notes de fond. هادو هما المكونات الاساسية تاع le parfum، ويكونوا تقال تقعد الريحة تاعهم حتى ل6 ساعات، كيما مستخلصات البخور، العود، خشب الارز، العنبر، المسك، المسك الابيض pardon، و la vanille. ودوكا نروحو نشوفو les parfums اللي ديتهم معايا. Le premier parfum هو Carolina Herrera CH Sublime. C'est un autre parfum، راح تصيبوها مكتوبة من تحت ولا راح تصيبو مكتوب juste EDP، وكاينين bien sûr اللي مكتوبين في la face تاع le parfum. هذا مكتوب من تحت juste parce que كاين هاد le truc violet من الفوق، هذا ما كان. C'est un très très bon parfum. هذا هو mon préféré parmi كامل اللي راهم عندي. ريحته بزاف شابه. C'est un parfum floral، فيها mélange تاع les roses، تاع l'orchidée، تاع طحالب، العنبر. Bon، كي تشوفوا العنبر ça veut pas dire راح يكون قاطع ولا هما هادو هما اللي يكونوا شوية قاطعين، mais normal جاي بزاف شباب هايل. Le deuxième parfum اللي ديتو معايا واسمو Noir Tease. هذا le parfum تاع Victoria's Secret. القرعة تاعو بزاف شابه، le modèle تاعها كيما تاع زمان، هذاك اللي فيهم هذيك الفشفاشه. Eau de parfum تاني، كيما قلت لكم l'eau de parfum هو اللي يشد مليح، اللي يشد très bien، beaucoup plus. كيما قلت لكم عجبتني القرعه، même ريحته لداخل شابه. فيه c'est un parfum floral fruité، فيه la poire، la pomme rouge، la mandarine، تاني نصيبو فيه les jasmins، la vanille، العنبر، المسك. C'est un mélange من هاد المكونات كامل. تاني قلت لكم c'est un très beau parfum ولحقني comme cadeau. ومن بعد انا حنخلي لكم le prix تاعو تاني لتما. راكو تشوفوا خلاص les parfums تاعي ما بقاش ونكملهم، شربتهم كامل. Le troisième parfum، La Vie est Belle تاع Lancôme. هاد le parfum معروف بزاف، ريحته بزاف شابه، هايل، انا بزاف يعجبني. Eau de parfum تاني. هذا la base، هذا هو le premier parfum تاع La Vie est Belle. Après دارو plusieurs هادوك Intense، L'Éclat، كاينين بزاف خرجوا. C'est un parfum floral fruité، زهري فاكهي، فيها mélange بين les cassis، la poire، les jasmins، fleur d'oranger، زهرة البرتقال، وفيه la vanille et le praliné. Voilà، هادو هما اللي فيه. Je l'ai reçu تاني comme cadeau. Le prix تاعو entre 16 000 et 17 000. Le quatrième parfum حبيباتي، c'est une brume تاع la marque The Body Shop. Je sais pas est-ce que تعرفوها. Et d'après mes recherches، c'est un parfum pour hommes et pour femmes. Malgré هادوك les paillettes اللي راكم تشوفوا فيهم، mais كي نديرو على يدي ما يطلق والو كش حاجه. C'est un parfum fruité floral، فيه les prunes، العينه، فيه تاني زهره الفوانيا وزهرة المانوليا. Le parfum هذا جاني cadeau تاني. Le prix تاعو c'est l'équivalent تاع 6000 هكداك، 5000 et quelques حتى ل 6000، mais je pense pas يتباع هنايا، انا jamais شفتو. Donc قلت لكم تاع la marque The Body Shop، وهنا ما يجيبوهاش بزاف، جاب لي ربي. Le cinquième parfum، Evidence. هاد le parfum معروف بزاف بزاف، كما نقولوا دوليا، عالميا، كبير صغير شيخ عجوزه كاع يعرفوه، جاب ربي. كما راكم تشوفوا راني قضيت عليه parce que نديرو بزاف، نديرو pour tous les jours. C'est un parfum floral à base des fleurs كيما les roses، فيه زهرة الزنبق، فيه la feuille de violette، تاني فيه الاعشاب طحالب، فيه المسك. Bon، ما تفيقوش بلي فيه المسك parce que apparemment فيه حاجة خفيفه. C'est un très beau parfum شباب. Je l'ai reçu تاني comme cadeau. نشوفو دوكا le sixième parfum، Moment de Bonheur تاع Yves Rocher. هذا كيما Evidence تاني، c'est un parfum floral، فيه الورد، فيه خشب الارز، فيه نبته الباتشولي. هاد النبتة نصيبوها بزاف في les parfums. D'ailleurs les parfums كاع اللي جازو فيهم هاد النبته. هاد النبتة معروفه، يخدموا بها les parfums généralement و les produits cosmétiques. هاد le parfum ريحته شابه بزاف، تعجبني خير من Evidence. تحسو هكا منعش ويعطيكم واحد la fraîcheur هايلة. دوك نوري لكم le flacon الداخل كيفاش داير، vu que مازال ما حليتوش parce que على بالكم les parfums ما لازمش يتنحوا من l'emballage تاعهم. اذا ما كنتوش راح تستعملوهم ما تنحوهمش، خليهم في la boîte، في emballé، en plus في un tiroir، في un coin اللي يكون شوية مظلم، parce que le parfum يدور، الريحة تاعو تدور شويه، يتبدل، يقدر يتبدل. Alors comme انا مازالوا لي هادوك ما حبيتش نحلو، قلت حتى وين نكملهم، ولا اذا نفحت لي نديرو نبدا نجبد ندير فيه. هاوليك le flacon داخل كيفاش داير. هذا c'est un flacon تاع 50 مليلتر. جايين les couleurs تاعو يشبهو كيما la couleur تاع l'emballage، كيما تاع la boîte. كيما قلت لكم هاد le parfum بزاف شباب، en plus le prix تاعو ماشي غالي بزاف. راني نخلي لكم le prix تاعو هكا باش تعرفوه. نشوفوا دوكا le parfum Nina Ricci eau de toilette. هذا ماشي كيما الاخرين eau de parfum، تسبوا نسبه التركيز العطري اللي فيه كيما قلت لكم قبيلة ناقصه على l'eau de parfum، ماشي كيف كيف. C'est un parfum floral fruité، كيما قلت لكم زهري فاكهي. هذا à base de citron vert، pomme، كيما راكم تشوفوا déjà هو حبه تفاح، donc لازم تكون فيه تفاح، فيه le praliné، فيه زهره الفوانيه، فيه تاني خشب الارز والمسك. Alors ريحته شابه ولا لا؟ لا والله ما على بالي. اللي مولفين يسيوه يقولوا لي في les commentaires est-ce que شباب ولا ماشي شباب، و une fois انا تاني نسييه راني حنقول لكم عليه كيفاه داير. نشوفو دوكا le parfum Cléa تاع Yves Rocher. هاد le parfum ماشي كاع شباب، ما يريحش مليح، يريح كيما les parfums تاع زمان. هذا je pense spécialement العجايز، نسا كبارات. Bon، هو c'est un parfum floral fruité، فيه الورد، فيه الياسمين، فيه la vanille، فيه نبتة الباتشولي، فيه نبتة الزنبق، فيه تاني العنبر. جاب لي ربي العنبر هو اللي شغل فيه بزاف. هذا je l'ai reçu comme cadeau، ما شريتوش bien sûr، وانا كنت حنمدو comme cadeau لمن راجلي، إيه الله يرحمها، ما لحقتش باش نعطيه لها. Alors نويت نصدقو لكاش وحده ولا هكذايا، باش non seulement انا محش نديرو، donc نشوف كاش وحده مرة كبيرة ولا نعطيو لها ديرو، بالك يعجبها. وعندي هنا le parfum Rêve تاع Van Cleef، c'est un parfum floral fruité. شفتو بلي presque la plupart تاع les parfums هكذايا تصيبهم floral fruité. Donc هذا مخدوم ب la poire، مخدوم زهرة الفوانيا، بزهرة الزنبق، العنبر تاني. بارفان بزاف شباب، انا مازال ما درتوش، mais عندي le lait de corps تاعو كيما هذاك اللي راهو في la boîte، هذاك نديرو، يريح بزاف بزاف، هايل بزاف، يعجبني. هاد le coffret تاني يلحقني comme cadeau. قولهم يعطيكم الصحة كامل على les cadeaux تاعكم هادو تاع الروايح، مع انا نموت عليهم. وباش تشري كاع les parfums تاعك originaux، bon، pour moi c'est pas possible، donc الحمد لله لحقوني بزاف كادوات تاع الروايح. دوكا نشوفو هاد les deux brumes parfumées تاع la marque Rituals. هاد la marque بزاف بزاف هايلة، تعجبني، les produits تاعها كاع هايلين. كان عندي تاني في déodorant parfumé تاعهم الشباب، وتاني كان راجلي عنده la brume parfumée تاع le visage، تاع la barbe، بزاف هايل. وهاد les deux brumes parfumées ماشي غير pour le corps، تاني نديرهم في le linge de la maison، في le lit، يخلو واحد الريحة بزاف هايلة، بزاف بزاف هايله. وحاجه تانية مليحة فيهم، داروهم sans alcool، donc اللي عندهم une peau sensible من l'alcool وهاد العفايس يقدروا يديروا هاد la brume parfumée. هذا le blanc اسمه The Ritual of Sakura، c'est à base de fleurs de cerisier وتاني le lait de riz. وهذه la deuxième brume parfumée تاع la marque Rituals، هذه اسمها The Ritual of Ayurveda. Je sais pas est-ce que نطقتها مليح ولا راني غلطه، donc اللي يعرفوها قولوا لي est-ce que راني juste ولا لا. وقيلا راني غلطه في la prononciation تاعها، ما حبش تخرج. هيا ça va، الحمد لله هاي خرجت. Alors كيما قلت لكم، هذه تاني c'est une brume parfumée pour le corps، en même temps pour le linge de la maison، mais هذه ريحتها بزاف شابه خير من الاخرى. وهذه المكونات تاعها هي la rose indienne et le miel de l'Himalaya. Et peut-être je vais garder هذه la rouge انا نديرها، والاخرى la blanche comme ما عجبتنيش بزاف ريحتها نخليها pour le linge et tout. Pour le prix ديالهم، vu que جاوني cadeau، ما عنديش شحال يديروا exact، mais درت des recherches sur internet وحوست عليهم هنا في des cosmétiques، ما صبتهمش يتباعوا، mais صبت le prix en euros، يديروا واحد 19 اورو هكداك، يعني واحد 4000 دينار en dinars. سمحوا لي على الحس تاع الزنقة تاع les feux d'artifice، كاين عرس je pense. نقول كل وحده ان شاء الله ربي يفرحها، ربي يعطيها ما تمنى، ان شاء الله ربي يجيب لها وليد الحلال اللي يفرحها ان شاء الله يا ربي. لحقنا لهنا la fin de la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله نكون فدتكم بها ولحقت لكم معلومات تفيدكم. دوكا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو بزاف في روحكم، نتلاقاو في nouvelle vidéo ان شاء الله. باي باي.